والآن هذا البرنامج تقدمه لكم ماما. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها. استمتعوا بهذا البرنامج مع منتجات جاريدو. جاريدو تاكلون تزيدو. مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير، كي العادة معكم في قناة سميرة تي في، دايما في حصة ما شاء الله فيها النصائح، فيها الماكلة، فيها البنة، فيها les astuces، وفيها باش تقارديو الصحة تاعكم في أحسن حال. معاكم شيف أمين و coach سمير. صباح الخير coach. شيف أمين مرحبا بك، مشاهدينا الكرام مرحبا بكم، إن شاء الله نشوفوكم اليوم بحصة جديدة وتبقاو دائما معنا، وإن شاء الله راكم تستمتعوا معنا وراكم تاخذوا بزاف النصائح. اليوم مع أمين رانا نشوفوا جاب لنا بزاف les viandes، واش جبت لنا أمين؟ شوف اليوم دخلت les snacks، donc خرجنا من les plats les mijotés tout ça، رايحين نخدموا les snacks، رايحين نخدموا الساندويتش كيما نقولوا le bon sandwich. يا très bien. Le bon sandwich c'est-à-dire tout est fait maison، كلشي يندار عندنا بالخبز وب les ingrédients ونعطوهم كيفاش ياكلوا، لا انت تعطيهم، انا ندير la recette كيفاش باش يقدروا ياكلوا un sandwich بلا ما ينضروا، خاصة الوقت اللي رانا فيه دوكا الناس اللي تاكل برا. Oui لا تاكل تخرج ما تاكل برا ماشي مليح، surtout le pain blanc بزاف ومع le sandwich فيه بزاف زيوتي، donc نقدروا نبريباريو un sandwich chez soi وندوه معنا الخدمة. Voilà OK. Donc les ingrédients تاعنا بدون اطاله، عندنا pour le pain et pour les garnitures نتاع الخبز. Le pain عندنا 750 غرام فرينه، 150 غرام نتاع semoule fine très fine، عندنا حوالي 60 غرام نتاع الخميره، عندنا aussi ملح، سكر و le beurre ولا زيت زيتون كيما تحبوا تبريباريو le pain تاعكم. Donc الحاجة الاولانية اللي نبداو بها نروحوا نوزنوا la farine نتاعنا pour préparer le pain ومن بعد نزيدوا له les viandes تاعنا. Exactement. Après le sandwich كل واحد واش يحب ياكل فيه لداخل. كل واحد كيفاش يحب ياكل فيه لداخل. Donc حنا نبداو ب le pain باش يعني ما يكونش كاين un acheminement يكون facile باش يدوا la recette تاعهم. Très bien. الناس donc عندنا قلنا حوالي 750 غرام نتاع فرينه. La farine. ونزيدوا له سميد رقيق، يعني رقيق، نعم. نوع رقيق. رقيق كاع la semouline. Très bien. La semoule fine ولا la semouline. Donc قلنا واحد 700 غرام de farine. 700 700 غرام de farine. Très bien. انا le temps que انت تبريباري هذه برك النصيحة تاع اليوم نقول لهم، parce que اليوم على بالكم باللي لازم ناخذوا بزاف le zinc. Et le zinc وعلاش ناخذوه بزاف امين؟ المشاهد الكريم لازم يكون على بالو، parce que le zinc déjà يدخل في التركيبة تاع l'ADN ديالنا. Et la deuxième des choses, il régule beaucoup beaucoup de réactions enzymatiques في le corps ديالنا، c'est-à-dire c'est pour ça que اليوم الاطباء والاخصائيين كاع يقول لكم لازم تاخذوا la dose تاع le zinc ديالك. Et ماشي obligatoire le zinc ناخذوه يعني autant que supplément، c'est-à-dire ما نقدروش ناخذوه médicament بالسيف. Les aliments قريب كاع فيهم le zinc، parce que حنا ما لازمناش كمية كبيرة تاع le zinc. Et donc du coup نعطيكم trois aliments، les trois aliments هادو ils sont très riches en zinc وكاع تحبوهم هاد les aliments. الحاجة الاولى، l'aliment الاولاني c'est les noix de cajou. C'est vrai les amandes، اللوز، les noix كاع فيهم، mais شنو les noix de cajou فيهم plus le zinc. Donc le premier aliment. Le deuxième aliment اللي يحبوه كاع يا امين، surtout بالجمعة، اللبن، ضربوا اللبن، il est riche en zinc. Ah bon. La deuxième des choses. ودوك نعطيكم واحد الخاصية. Oui non، اللي عندهم la tension ينقصوا، ما ياخذوش اللبن، حاجة باينة. حنا نهضروا على les gens normaux. يسمعوا يا coach، على بالك. يديروا la troisième aliment، ما تاخذوش اللبن عندكم la tension. Le troisième aliment c'est les viandes, soit quel que soit, c'est-à-dire la viande des escalopes de poulet ولا ناخذوا كيما قال لك امين les escalopes، نقدروا نقولوا même les escalopes la viande rouge، ما كان حتى مشكل. Donc هنا وين تلقاو le zinc، وين تلقاو البروتينات في les aliments ديالكم، les féculents لا كان روماركيتو كاع فيهم les protéines. وين تلقاو les protéines تلقاو الزنك معاه. Donc voilà, prenez هاد les trois aliments, vous allez satisfaire le besoin تاعكم. امين. Coach لهنايا زيدوا الملح، حطينا قلنا on a fait الفرينة والخميره والدقيق رقيق، donc نخلطوهم. Très bien. وهنا نزيدوا le sel. Le sel il est important. هنا bien sûr في le pain، parce que le pain لازم له يكون شوية مملح. C'est une bonne cuillère de sel، وعندنا un peu sucre، شوية سكر البني حوالي ملعقة. Très bien. السكر البني toujours le pouvoir ديالو ما يسكرش كيما السكر الاخر، السكر الابيض كيما ال saccharose، c'est-à-dire le sucre de table، mais وشنو il est plus bénéfique parce que فيه déjà les fibres مازالهم. Exactement. وهنا نديرو حوالي غرفة نتاع، plutôt كاس، حوالي 33 سنتيلتر نتاع الماء، 33 حتى ل 40 centilitres، ça dépend كل فرينه وكيفاش elle absorbe. Très bien، ça dépend la qualité. Voilà. Très bien. Après, je vois qu'il y a beaucoup de protéines là. Et surtout là, on voit le fer. وهنايا en même temps تكون تتخلط، en même temps نزيدو 4 cuillères à soupe تاع l'huile d'olive. نقدروا نزيدوا الزبدة امين؟ لا لا، نديروا l'huile d'olive ولا الزبده، واحد فيهم. واحد ما فيهم. نقدروش نديروهم. Non، je veux dire soit الزيت soit soit الزبده. الزيت soit الزبده، exactement. Très bien. ونخلوها تروح، يعني elle se pétrit، elle s'oxygène. Voilà، هنايا نزيدو شوية ماء، شوية légèrement الماء. اسمع، عينك ميزانك. Non، ماشي عينك ميزانك، c'est هنا كاين واحد 40 سنتيلتر تاع الماء اللي درناها. Donc c'est la quantité اللي نخدمو. قلت لك هي la logique تقول في 750 غرام نتاع الفارينه والسميد 150 غرام، عندك 40، 33 سنتيلتر تاع الماء. Très bien. يقدر تكون الفارينه elle absorbe مليح، donc تقعد في 33 سنتيلتر تاع الماء، ولا ما elle n'absorbe pas، تزيد لها تعاونها باش تدخل directement الفارينه. Exactement. Voilà، هنا راك تشوف كيفاش se pétrit. Oui. Voilà، وهنا نحيوها، c'est bon خلاص. كي تشوفها تعلكت ولا شغل un chewing-gum، تعرف la pâte تاعك. مليح، خلاص مليح. Voilà، quand elle devient comme un chewing-gum، تعرف بلي la pâte تاعك elle est bonne. Très bien. Donc نحوها هنايا ونحطوها carrément في le bol ونخلوها تخمر كيما هضرنا دائما، تخمر في البرد. وراك تشوف الماء اللي درتو ما بارد ماشي ما سخون، donc تخمر في ال frigo carrément مده ساعتين الى ساعتين ونصف. Très bien. علاش لازم تخمر؟ Parce que هكذا on favorise pas les fermentations والغازات اللي يطلقوا، c'est-à-dire من عند les fermentations كي يديروا عملية تخمر، c'est-à-dire غازات ماشي مليحه، donc لازم تكون البرد باش نقصوا في les fermentations و la fermentation تاعها تكون بطريقة جيده. Exactement. هنايا pour gagner du temps كنا وجدنا وحده off. Très bien. باش نربحوا الوقت. باش تطلع مليح، طلعت وحدها، ما نقدروش نجوزو. اي عندنا وحده لي واش حوالي، شوف كي تكون تخدم في ال frigo، y a pas mieux la fermentation parce que ما تقراسلكش بزاف امور اللي يدخلوا en considération. Voilà la pâte تاعنا. Très bien. هنا مشاهدينا الكرام نشوفوا تام باللي كيما قلت من قبل، قلت هنا c'est-à-dire نقدروا نديروا les sandwichs واش حبينا. الناس اللي عندهم l'anémie نزيد نعطوا لهم نصيحه، c'est-à-dire هنا le fer، les abats كاع ils sont riches en fer، الكبده surtout تقدروا تاخذوا الكبده في la journée حتى 150 غرام كبده، 200 غرام، وين فيه le fer، فيهم la vitamine B، parce que اللي عندهم les carences امين يقدر يكون عندهم carence en vitamine B اصحاب l'anémie. Coach، وهنا il faut dégazer toujours la pâte تاعك. Très bien. تعاود تخرج لها dégazer، تعاود تخرج لها les gaz toujours هكذا، تطويها تخرج لها les gaz toujours هكذا، تعصرها كيما نقولوا حنايا. Voilà، تعاود تخرج لها les gaz تاوعها اللي بقاو فيها. Exactement. Parce qu'en fait زدنا لها الخميره. Parce que فيها الخميره. La levure والخمائر في حد ذاتهم، c'est-à-dire c'est des micro-organismes. Exactement. اللي يديروا les fermentations، يديروا التخمر. Exactement coach. هنايا ناخذوا carrément السنيوه. بلاطو تاعنا. نفارينيوه bien sûr. باش ما يلصقش. Exactement. و est-ce que امين هنا c'est-à-dire la quantité اللي خديتها، c'est pour combien de personnes، combien de sandwichs؟ 700 غرام، ça peut faire حتى ل 6 8 sandwichs à raison de واحد 100 غرام le pain ولا 80 غرام، parce que le pain ما يكونش كبير. كاين اللي ياكل deux sandwichs. يضرب زوج تولي غير يضرب اربعة كاع. Donc عندكم deux sandwichs. Surtout كارانتيطا. كارانتيطا، oui، انا كارانتيطا نحبها انا. تحب كارانتيطا؟ نحبها كارانتيطا. تحبها وتفيد. ونحيي واحد ناكل عنده كارانتيطا ويقول لي زعما انت coach وتاكل كارانتيطا، حييه ويعرف روحه هو بزاف. Voilà، donc نحطوا les boules تاعنا، نديروهم شوية كبار pour être un peu généreux باش ما يزيدش واحد. Sinon تعرف. Très bien. Voilà، toujours تقرص ونحكموا les boules تاعنا نحطوهم cette Pour le pain. Exactement. Très bien. وانا est-ce que راح تيتيليزي كاع les viandes اللي راهم لهنا اليوم؟ نوتيليزيو كاع les viandes، on va faire des sandwichs différents، c'est-à-dire باش نخرجوا مرتين هذا. Très bien. Donc عندنا la viande rouge hachée. نعم، toujours نخليو l'espace coach. Très bien. Parce que من بعد تتفرمونتا، تزيد تتفرمونتا في ال four. Donc تطلع لك. Très bien. Donc انا نعاود امين، possible كاين اللي راطاو l'information هذيك اللي هضرنا عليها. كي ديروا تروحوا عندي، يعني تروحوا تشريو اللحم وتاشيوها، لازم تخيروا اللحم فيها شوية شحمه هكذا باش ما تنشف لكمش اللحم ديالكم. Exactement. Voilà، كيما نشوفوا حنا la viande hachée ديالنا، sinon اللحم ديالنا تكون ناشفة بزاف وما طيبناش مليح ولا كي طيب تتحرق. Une information واحدة اخرى، اللحم واش قلنا par rapport للملح؟ ما نديرولهاش الملح قبل ما نطيبوها. قبل ما نطيبوها. Voilà، اللحم الملح يندار في اللحم après ما نطيبوها. باش ما يصراش l'osmose coach، sinon يخرج كاع الماء. Sinon يخرج. عندنا ما نديرو بها من بعد. Voilà، يخرج من اقل تركيز لاعلى تركيز. الوسط الخارجي يكون عالي كي نزيدوا له الملح. Donc toujours نسونطريوهم هكذا. هنا ناخذوا ال pinceau. Voilà. Donc, هو قال لكم امين، c'est-à-dire le repas هذا انا je peux le considérer comme un repas principal. ايه، c'est un sandwich فيه كلش. فيه ساندويتش فيه كلش. هذه ماشي collation ولا تاخذوها يعني سقاطه. الفطور، الفطور. الفطور تاخذوا un De préférence الفطور ماشي العشاء. الفطور خير من العشاء parce que il est lourd un peu par rapport العشاء. Et surtout هنايا عندنا، حنا عندنا une tendance والفناها، السلوك الغذائي اليوم تبدل، le comportement ديالنا، c'est-à-dire ناخذ toujours soit des boissons avec les sandwichs تاعنا. هنا نقدروا نديروا un jus de fruits. وشنو راح تسقسوني؟ كاين بزاف اللي يسقسوني، قالوا لي est-ce que ناخذوا le fruit كيما راه ولا ناخذوه en jus de fruits؟ De préférence لو كان نقدروا ناخذوا le fruit كيما راه، parce que كي ناخذوه كيما راه، c'est-à-dire les calories ديالو كي يولي un jus de fruits ولا كاين des calories اللي نقولوا لهم les calories vides، c'est-à-dire les calories هادو ما فيهمش les fibres. وحنا الفاكهة ديالنا كي نرحيوها امين نخسروا les fibres اللي راهم فيها. Donc de préférence ناكلوا le légume كيما راهو cru باش ناخذوا les fibres وناخذوا les vitamines، les fibres. Coach، حلي دقيقه، نحطوها داخل ال four. Donc le four il doit être à 220 240 degrés maximum. Très bien. Préchauffé، ماذا لازم يكون préchauffé، شاعل من الفوق ومن التحت. من بعد كي نحطوا le pain تاعنا نطفيوه من الفوق. Très bien. غارديوه من التحت، وكي تخلص يعني مده الطهي تاعو حوالي maximum 7 à 8 minutes، غير نشوفوا واحد 5 دقائق من تحت او بدا يطيب، نعاودو نطفيو من التحت ونشعلو من الفوق، à condition d'aérer شوية le four تاعنا باش نعاودو نخرجوا هذيك السخانه باش ما يكملش يطيب بزاف ونخليوه يطيب غير من الفوق. بقاو معنا يا ناس الخير، on débarrasse تم ونجو نخدمو les garnitures تاعنا، ما تروحوش. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير مع ال coach سمير والشاف امين. حطينا ال pain تاعنا ولا الخبز تاعنا تاع الساندويتش يطيب في ال four. دوك نروحوا les garnitures. قلنا ما هضرناش على les garnitures، هضرنا على les ingrédients تاع ال pain. دوك نهضروا على les ingrédients تاع les garnitures تاعنا ولا الحشو تاع الساندويتش. Alors on a préféré travailler avec foie de volaille. Très bien. Sous conseil تاع ال coach، لانه foie de volaille اللي très riche، الناس anémiques يقدروا يديوه واللي قلال الصحه. عندنا la viande hachée pour deux steaks ولا un steak، عندنا ال blanc de poulet. Donc عطينا un choix في les viandes. Les viandes. تاعنا. عندنا la tomate comme garniture، une tranche par tomate، وعندنا un œuf اللي حب يدير un œuf، عندنا la moutarde اللي حب يواسي ب la moutarde تانيك. لكن حبيت surtout هذه الوصفة نخدمو بالبصل. بالبصل، بصح واش كيفاش نخدمو به؟ ماشي cru. Donc on va faire البصل sucré un peu، donc comme garniture du sucre confit ولا le chutney d'oignon ولا مربى. البصل. البصل. Ça reste un sandwich، on doit le savourer، يعني ساندويتش يتكل بالبنه. Bien sûr. Donc voilà، هنا تشوفوا la différence، تقدر دير un sandwich وتاكلو بنين وماشي لازم تاكل هذاك الساندويتش اللي بزيوتي ومخلط وكذا. Donc les garnitures تاعنا، عندنا قلنا البصل، حوالي un oignon يكون شباب، نديرو شوية زيت زيتون، نخلوها تسخن، نزيدو ثاني نشعلو deuxième poêle تاعنا. تسخن مليح. نخلوها تسخن ونزيدوا لها ايضا زيت زيتون. Très bien، extra vierge. Exactement. Est-ce que نقدروا تا نخدموا هاد les، c'est-à-dire نطيبوهم هادو بالزبده؟ Bien sûr. تقدروا. Bien sûr، تقدر دير ب le beurre comme تقدر. Voilà، au choix. Éviter برك les trucs synthétiques، هذا ما كان. Voilà. Donc هنايا la viande hachée، comment préparer les steaks hachés؟ Steak haché في ساندويتش لازم يكون حوالي 180 الى 200 غرام. بوله. البوله يعني بوله نخدموها بهذه الطريقة باش نقدروا من بعد نخدموها en steak. دائما le steak يكون كي ترحيه يبقى شغل محبب، donc باش يولي une seule، يولي homogène، يعني يدخل في بعضه. Toujours on le travaille cette manière هكذا، toujours شغل راكم تلعبوا ببلوطه، نكرازيو les tiges تاوعو ونكرازيو la viande de cette manière. امين، خطر انا طيبت viande hachée وزعما درت الروز في ال viande hachée، درت دولما، pardonnez-moi، ودرت ال viande hachée. اخي درسها دير لها viande hachée، دير الروز خويا ولا شغل فيروس، خرج كاع الروز هكذا واللحم دخلت. اي لازم تسيي وتلبي، على بالك ديك même حنا on est des professionnels، زعما نخدموا في la restauration، des fois tu rates. Ah oui، tu rates. و des fois tu rates وتجيب لينا. Ah oui. وما تبيعش، ما تهدرش. Sans زمان. اه sans، اي قال عجبات، قال لا غير c'est bon، قال دير recette جديده. ايوا c'est Donc هكذا هكذا، voilà، et on l'aplatit de cette manière là. Alors le steak haché، باش تكونوا على بالكم، لازم يكون au minimum فيه un demi centimètre نتاع l'épaisseur، parce que sinon باك يشف لنا ويولي immangeable. Très bien. نحكموه، اللي يخاف يلوبيه de cette manière يعقدوا بحبه بيض باش يشد له. حنا ناخذوا le foie tel qu'il est. نخليوه من يعني من كيما ناخذ امين، هذا كبده تاع الدجاج. كبده تاع الدجاج. Bien. وهنايا نزيدو نحكموا le poulet، le blanc poulet، et on doit les escaloper. هاي les escalopes اللي كنا هضرنا عليها واحد الخطره. Ah oui. قلنا بليك voilà، هاي ça c'est une escalope. C'est une manière de découper la viande. تكون très très fine. Très bien. نقسموه على زوج باش يجي في الساندويتش ونخليوه de cette manière. نخيرو le foie تاعنا، ما نمسوهش parce que من بعد كيروح لنا كي يطيب لي ومن بعد نطرونشيوه. نقدروا نطرونشيوه. Exactement. هنا نبداو ب le steak haché تاعنا، نحطوه، خليوه يبدا يطيب. باك شفت، ما درت الملح ما درت والو. امين، steak haché غنطيبوه من برا، يبقى rosé لداخل. لازم تبقى rosée la viande hachée تاعنا، لازم تبقى rosée، ما لازمش طيب بزاف. Très parce que le goût، البنه تاعها صح كاع في الماء هذاك اللي تطلقوا. هنايا او سخن مليح الزيت تاعنا، نديرو البصل، نحطو البصل. Très bien. نزيدو له ملح. Un peu sel. راك تشوف خيرتها بالعاني صغيرة باش تكون une densité تاع البصل و les sucs تاعهم يبقاو يبقى فيه. Voilà، عطيني une assiette s'il te plaît. Une assiette. Cuillère، une cuillère. Une cuillère. عباك قلت لي منا assiette، نحوس les assiettes. Une cuillère chef. نعاودو نرجعو la viande و nettoie le plan de travail تاعنا باش نروحو من بعد le montage تاعنا directement. Très bien. هنا كي سيزينا، شوف هاي بدات تولي translucide وبدا يدبال l'oignon تاعنا. غير يبدا يدبال، ما نخليوهش يتحرق ويطيب بزاف. نحبسو. ناخذو le sucre، نديروه cette manière، واحد deux cuillères تاع le sucre، faut être généreux في le sucre brun. انا منا شغل امين، يعني جلبت النظر ديالي البصل كي نطيبوه في les sandwichs. نقول لكم برك، الناس اللي تاكل برا les sandwichs بزاف، il faut faire attention par rapport البصل اللي يزيدوه. كي تشوفوا بلي الكمية تاع البصل اللي زادوها بزاف، عارفوا la plupart du temps، مانيش نتهم في الناس، راهم يخبيو يعني ب le goût تاع البصل et l'odeur ديالو، راهم يخبيو كاش ريحه، soi-disant soit la viande تكون قديمه، soit يعني le sandwich هذاك فيه ريحه ماشي مليحه، باش يخبيو هذيك l'odeur يكثروا لها البصل. Donc il faut faire attention par rapport à ça، réclamer une viande fraîche. La viande fraîche même. شوف والله غير كي تجي تشوف، يعني y a pas une grande différence بين le prix تاع la viande fraîche و la viande ولا قديمه. انا واش نقول للناس، يعني les gens اللي font le snack وكاع، je préfère نقص شوية في ال grammage نتاع la viande ونعطي لهم حاجة fraîche. بنينه. كنمدلو بزاف ونمدلو حاجة ماشي. Sauf que حنا في الجزائر نحبوا la quantité، الله غالب عندنا problème مع la quantité. سمينه ورخيصه. نحبوا بزاف la quantité. وجماعه سمينه ورخيصه عرفوها باللي ماشي بنينه. هنا نزيدو le miel. Ah oui. Voilà، environ واحد deux cuillères ثاني à soupe نتاع le miel ونخليوها مع البصل. Ah oui. بنا. كاين اللي يحبوا يزيدوا له la sauce anglaise، تجي شغل soya sauce، تشبه شوية soya sauce pour donner une couleur plus brune، mais la couleur originale راح تكون كيما راح نخدموها parce qu'elle est vraiment naturelle 100%. Très bien. Voilà. Donc هنا نطفوا عليها النار، les viandes نتاوعنا sont cuites، donc خلو هذه تزيد ونروحوا carrément on débarrasse كاع واش عندنا، نخلو les garnitures، on compose معاكم les sandwichs تاعنا ونخدموهم لكم هايلين بنان et surtout fait maison، c'est très important. الصحة تاعكم elle est très importante، donc on mange pas. عبالك هي ال problème كاع في le snacking c'est les huiles. C'est les huiles. Les huiles recyclées بزاف les huiles، وهذه هي الحاجة اللي تضر. Parce que c'est le fast food. Exactement. Rapide. Exactement. بقاو معنا نعاودو نقولوا لكم. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير، coach سمير والشيف امين باش نكملوا معاكم الحصة. الخبزة وجد coach. Ah oui بنين بزاف. شوف بنين شوف. سخونة. سخيخه. Donc تاع الساندويتش جبنا les trois pains، خلينا واحد خاوتنا يذوقوا البناك تعرف، وجبنا ثلاثة نخدموا بهم. Donc voilà نحكموا نمونطيو les pains تاعنا. Il faut être très simple في يعني في pour faire le pain تاعنا، il faut préparer le sandwich. Il faut être très simple. Voilà. شوف كيف الدخان ويطلع. Voilà وشوف les canaux هادوما اللي يكونوا، تعرف بليك le pain il a été bien aéré. Très bien. مازالو سخونة؟ مازالو سخون. نعم. مليحة هذه يا سيدي، preuve بليك. طيب مليح. En plus انا نشوف واحد un sandwich يشبعك. يشبعك. علاش قلت لك نديروه شوية كبار؟ 200 calories très à l'aise. يقدر ياخذ يعني deux sandwichs ما كاش مشكل، يخرج في 400 calories par repas. C'est plus يعني c'est plus que normal، نقدروا ناخذوهم في les repas تاعنا. Après نزيدوا واش حبينا امين. زيد واش حبيت le sandwich vous le montez. زيدوا la salade، زيدوا la tomate، زيدوا des légumes. Sauf que pour quand vous mettez la salade لهنايا le pain تاعك لازم يكون frais، c'est froid يكون براد وكاع باش دير la salade، sinon la salade elle va faner تروح كاع. Donc الحاجة الاولانية اللي نديروها نديرو شي la moutarde. Très bien pour le goût. Donc les sauces تاعنا نقدروا نديروا la moutarde، la moutarde n'est pas trop يعني calorique مليحة. نديروا لهم شوية la moutarde. كاين اللي تجيهم حارة شوية بزاف. خير من المايونيز. خير من mayonnaise. Non كي تكون mayonnaise fait maison ما كاش مشكل يعني. بصح elle est plus grasse que. Elle est grasse parce qu'en fait à la base le jaune d'œuf. Exactement. Voilà, bleu jaune est donc tout à fait normal, mais elle est riche en vitamine D, elle est riche en fer. Exactement. Donc في l'alimentation تاعنا. Exactement. هنايا ناخذوا un sandwich نحطوه فيه le steak haché تاعنا. تحب تحط فيه une tomate، دير فيه une tomate وشوية بصيله. شوية بصيله. انا هذه هي الحكاية في الساندويتش كاع. الحكاية كاع في البصل. والله غير الحكاية كاع في البصل pour sentir هذاك le goût. L'oignon sucré. انا نحب بزاف l'association تاع هاد les deux goûts. Très bien. Voilà هاي كيفاش تكون la couleur تاع البصل confit. Très bien. Au sucre. Voilà نحطو فيه يعني elle est un peu شوية brunâtre، شوية transparente، رايحة ال marron. Exactement. وهنا ناخذ sandwich et on le presse un petit peu. شوف la sauce كيفاش خرجت. تخليها تخرج شوف. بي اي البنه كاع في la sauce كي تخرج. Exactement. عباك ساندويتش البنه تاعو كاع كي انت تاكل و les sauces يخرجوا. هنا نحكموا le poulet تاعنا ولا le foie تاعنا، نقطعوه de cette manière، وها هيك la cuisson تاعو. Elle est rosée، n'est pas trop cuite. Très bien. نحطوه هكذا de cette manière. هنا ما نزيدولوش la tomate. هنا l'association تاع البصل sucré وال foie يخرج هايل. Exactement. هنا نحكمو شوية l'ail frais كيما راهو. كيما راهو. هذا واش جيت نسقسيك. نقطعوه de cette manière. Pour le goût امين. Exactement. ماشي trop d'odeur في هذا مع البصل. Au contraire ça c'est un goût très doux. Très doux. Donc, le foie, il est un peu neutre. Il n'est pas très fort, le foie de volaille. لو كان l'agneau, oui. زيدوا له شوية تاع توم هكذا. ونغلقوا عليه toujours on le presse carrément هكذا. نقدروا نزيدوا له même ال persil المعدنوس. Exactement. عادي. ال poulet يا نخليوه هكذا يا كيما نحبوا نخليوه هكذا، نحبوا نقطعوه. Donc خليوه هكذا يا شيف. خلوه هكذا بنين. خليوه هكذا. Très bien. Pour les gourmands. Donc هنا Club Sandwich اللي حاب ياكل passez la commande ديالكم، ماشي غالي بزاف، رخيص في الدار. كلش maison، كلش maison. Surtout pour les enfants يحبوا ياكلوا sandwich. Déjà la manière de manger le sandwich هذاك يعني ça fait plaisir de prendre un sandwich في الدار وتخبطو. Surtout que tout est fait maison. بنينه. بقاو معنا تلقاو الطبق تاعكم directement واجد باش تاكلوه وتستبنوه بعينيكم déjà. ولا كاين اللي عندهم l'option تاع تلفزيون جديدة تخرج الريحه، عندك تايا؟ مازال ما تاع الريحه. ما البنا، الريحة باينه. تبعونا 30 حلقه، نوفريو لكم واحد، هاو coach سمير يدير لكم طنبوله. بقاو معنا ما تروحوش. هو قال. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير، coach سمير والشيف امين باش يكملوا معاكم الحصة صحتك في صحنك. اليوم درنا لكم les clubs، يعني les snacks ولا كيما نقولوا les sandwichs maison، من الخبز حتى الحاجة الاخرانية ولا ingrédient في الساندويتش. coach. اليوم le plaisir pour les enfants، بالي يحبوا بزاف les sandwichs، donc درنا لهم les sandwichs بنه كبيره. يعطيك الصحة امين، انا j'ai trop aimé et c'est en plus صحي healthy كيما l'émission راهي تقول صحتك في صحنك. يا ناس الخير، انا نقول لكم تبعونا دائما على قناة سميرة تي في، واللي ما يحبناش يكريفي. حاجة ما تنساش دعينا بالخير، راني غير نقصر. سلام. تابعتم هذا البرنامج برعاية منتجات جاريدو. جاريدو تاكلوا تزيدوا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية ماما. ما كاين غير ماما اللي تعرف لها.